صديقي الشاعر سيد العربي، صابر العربي، سوري معلش، سيد العربي برضه اخويا صديقي وحبيبي والله عذرا يعني في غيابه. لما الكلام ما بين شفايفنا ينقسم، الحلم الواصل قلبي بقلبك يترسم، الروح تروح تبوس خدك، ترجع رسمة ملامحك تنطبع فوق ملامحي، ما يبقاش بينا فاصل نتوحد. من أيمن إسماعيل إلى الشاعر رائد قديح. في فلسطين. قبل الصدرات بس بنتكلم، انا بدعو الاستاذ احمد سندباد يشرفنا في احتفالنا بعيد الميلاد ويجيب الكرسي اللي قاعد عليه ده ويجيبنا على مصر. المايك. ما باجيش المره دي الوحيده اللي ما دعانيش فجيت. يعني والله العظيم دعيته، هو ما شافش الدعوه دي مشكلته هو، انما انا قدام الجميع والله العظيم دعيته. علشان انا جيت كده النهارده. استاذ ايمن معلش احتراما لرائد قديح، الدعوه من المسؤول الاعلامي وصل رائد قديح من اول ما عملنا الايفنت بتاعت الصلاه. طب يعني انا دعيتك امر لتشويه على فكره يا جماعه. تشويه ايه؟ انت مش يا حبيبي، انت حبيبي بس استنى عشان خاطر السن بدا اسمع. ذلك الموت الذي يعتلي قمم الاحلام هناك ما زال يعابد في أزفة المخيم، ينهش كبد الساهرين على رصيف الاهتمام، يعبث في جيوب العيش، يقطع رقاب قوارير حليب الأطفال، يسد حانات الليل بسواتر النهار، يسد حانات النهار بسواتر الليل، يزرع في كل بيت مقصرة. النخيل لم يعد هناك رمزا للشموخ، والزيتون لم يضرب جذور المستحيل. فيد السياف لم تبقي له براح أنملة، بينما تصغر كل الأحلام هناك تكبر على ضفة القهر كروش مدخمة. لم أعد أسمع أصواتا تنادي هلموا، لم يعد هناك ملاذا للحناجر سوى الصمت، وكأن رجال الدرك سلبوا كل الألسنة. باتت كل رواب الحلم بوار، باتت كل نوافذ اللجوء مقفلة. الله نص صغير عنوان سمراء. سمراء يا وجه القمر، يا روعة الأيام، يا وحي القصيدة، يا نبضة في القلب قد أمست وحيدة. جدائل نيلك بالجمال ترنمت، وعلى الشفاه فراشات شهيدة. سمراء لم أهوى فيك الوداع، وأطوي إليك كل مسافات البعيدة. هي صدفة تلك التي فيها التقينا، لكنها صدفة فريدة. قد زلزلت في حروفي حينها، وصرت أغزل من ضفائرها القصيدة. هي بنت مصر والجمال رحيقها، هي نيل يروي كل عطشان وديرة، هي دفء قلبي حينما لمستها، هي الكنانة وشموخ قدسي ولوعتي، هي الحبيبة والوطن، هي الحياة وجنتي، هي حلمي المؤجل من زمن، هي ثورتي وعزة النفس العنيدة. سمراء مضي إلي لنلتقي، على ضفاف الشوق نغترف الأمل، فكي غلالات القيود وطوقي كي يرتوي بين ذراعيك
عطش القصيد. الله عليك، الله عليك.